يا الله يا حامل مفاتيح الارزاق، المعتني في رزق نفس خلقها، عن الخفايا مع العين كرواق، واذنك على الاسرار من هي بصقها، تجعل نفسي من غضب وجهك اعتاق بيديك علق الامور ووفقها واقسي قلوب اهل التباغض والاشقاق، هو مسربها وريح شفقها، سبت مروج ما ينبل اسواق اللي ما يملك نفس غيظا شلقها، الله خيل التسالي امور الغايب سباق، من قابله وهو